باش نكون معك صريحه، بالنسبة للاختيار الملابس ولا الشعر ولا الميك اب ولا les accessoires، ما كندخلش فيه، باش نكون معك صريحه. يعني مش نقولش لك انا جبت هادي وجبت هادي وجبت هادي، ولكن كان عندي شرط واحد، ان اللباس يكون يناسب دنيا، فهمتي؟ يعني ما بزاف ديال الحوايج يناسب دنيا فقط. يعني انا ما غندخل لكم لا في هادي ولا في هادي ولا في هادي، لان نتوما كالناس ديال البرنامج هما عارفين المعايير اللي باغين. donc هذه هي النقطة اللي كيف قلت لك انا شرط ليها، بغيت شي حاجة اللي فقط تناسب دنيا، شي حاجة زايده، شي حاجة ناقصه ما غاديش نبغيها، ولكم حرية الاختيار، داكشي كيبقى شغلهم، ما غاديش نفهم فيه انا اكثر منهم. باش نكون معك صريحه، بالنسبة للاختيار الملابس ولا الشعر ولا الميك اب ولا les accessoires، ما كندخلش فيه، باش نكون معك صريحه. يعني مش نقولش لك انا جبت هادي وجبت هادي وجبت.